سيرك عالمي لأول مرة في مدينة الدار البيضاء، Cirque de Vérin، من 24 أكتوبر إلى غاية 30 نوفمبر 2025، يقام حاليا في موروكو مول، والثمن 80 درهم للشخص. وإذا كنت انت والعائلة ديالك مكونة من 4 الأشخاص، الثمن فقط 240 درهم. عروض تقنيات استعراضية متقدمة، مزيج من الأداء الفني والعروض المثيرة. بكل مصداقية حضرتنا العرض وكان العرض احترافي جدا. طيلة العرض اللي كانت المدة ديالو 60 دقيقة كانت عروض مثيرة، وخاصة استعراضات ديال الدراجات النارية اللي كانت صراحة كتحبس الأنفاس. عرض كان في قمة الروعة، شاركوا فيه الكثير من البلدان بحال السويد، تركيا والأرجنتين، وأكيد المغاربة كانوا حاضرين بقوة في هذا الاستعراض. باش تحضر لهذا العرض يكفي أنك تدخل guichet.ma وتحجز التذكرة ديالك.